اسمي ناهد من ريف حلب الجنوبي. عندي 4 أولاد، بنتين وصبيين، والكبير توفى الله يرحمه، والأب توفى. أنا الحمد لله رب العالمين انقطعوا إجري 2، ضربتنا الطيارة، ابني وجوزي توفوا، وأنا إجري أطراف 2 راحوا. وهي عم تفتل الطيارة عم نقول يا لطيف يا ربي، الله يسترنا والله يلطف منا. ما شفناها إلا فت أنا دخلت وراه على البيت ودخل الولد وراي، والله ضربتنا. كتير تعذبت بالأخص هذول ال6 سنين من وقت هل صار معنا، إنه جوزي توفى وابني وإجري راحوا. إن شاء الله يا رب، إن شاء الله يكون أفضل لهالولاد. نحن راحت ما ضل شي، بس إن شاء الله لهالولاد، لهالأطفال. بدعي من الله، الله يحمي لي هالولاد ويخلي لي إياهم، يطول عمري فوق رؤوسهم لبين ما يكبروا. كل واحد.